المهرجان الدولي للتذوق AZ Mall، الطبعة 25. اليوم صادفت مع شهر يناير، أول أيام السنة الأمازيغية. احتفلنا بها مع الأطفال تاعنا، مع أولادنا، جمعية ملائكة الرحمن تاع les trisomies 21. ارتأينا ان نديروا لهم des ateliers تاع ال dessin، تاع الرسم، تاع الطبخ. فرحنا بهم وفرحوا معنا في هذا المهرجان هذا. فرصة كذلك باش نعرفوا الجمهور بالأطباق التقليدية الجزائرية، كل ما هو موروث ثقافي واجتماعي. كي نقولوا يناير نقولوا الرحمة، نقولوا التضامن، نقولوا التكافل، تراث، تقاليد. كل هذا الشيء درناه، جمعناه اليوم مع ابنائنا تاع les trisomies، ونتمناو ان نوصلوا رسالة في هذا الشهر الامازيغي ان شاء الله. اللي المهرجان اللي عنده 25 طبعه، وناير c'est la deuxième fois اللي رانا نديروها في ال AZ Mall. درناها العام اللي فات وهذا العام اللي رانا نديروا المهرجان تاع الناير، ونجيبوا الفئة تاع الايتام والفئة تاع trisomie 21 باش يكونوا فرحانين معنا. وان شاء الله غدوه ان شاء الله تكون معنا la clôture، اللي عاد يكونوا معنا مندمجين فئة الايتام وفئه trisomie 21، وتكون مع la clôture ونديروا لهم الناير. ونديروا احنا ماذا بينا هذه الفئات تندمج مع اطفال الاخرين ويكونوا فرحانين وسعداء ان شاء الله. جيت اليوم نشارك في احد النشاطات الذي ينظمها رئيس الجمعية وينظمها رئيس فوزي، نشكره على كل حال. جيت باش نقول باللي الهدف من هذه الجمعية هي إدماج هذه الفئة من ملائكة الرحمن في المجتمع، لأنها هي الأساس في المجتمع على كل حال.